السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحقيقة ان انا ترددت كتير قبل ما اعمل فيديو زي ده، الفيديو ده بالذات لانه موضوع صعب شوية والكلام فيه صعب ودايما محتاج بحث كتير جدا، لانه موضوع يهم ناس كتير. بتسأل كتير جدا عن الكحة. يا دكتور محمد انا بكح بقالي شهرين، بكح بقالي اسبوع، بكح بقالي 10 ايام، اخدت ادوية كتير جدا ما بخفش. فجاي النهارده اتكلم معاكم في الموضوع ده، ازاي نقدر نتعامل مع الكحة وازاي نقدر نعالجها، ازاي نقدر نعمل وقايه منها طول فتره الشتاء، فتره البرد، الفتره اللي بتزيد فيها الكحه، بالنسبه للاطفال، بالنسبه للشباب، بالنسبه للناس الكبار، بالنسبه للناس اللي عندها امراض مزمنه، بالنسبه للناس للسيدات الحوامل او المرضعات. الناس دي كلها بتتعرض للكحه وبيبقى الموضوع صعب جدا، فمحتاجين نتكلم عنه النهارده. فارجوكم تركزوا معايا لان الموضوع شائك شويه ومهم شويه ويهم ناس كتير جدا. يعني تقريبا كلنا بيجي لنا كحه وتقريبا كلنا معرضين لهذا الامر، وكلنا بنتسال الاسئله دي وساعات بناخد ادويه كتير جدا ما بتعملش معانا نتائج. فخلينا نركز شويه النهارده عشان هكلمكم في حاجات جديده اول مره تسمعوها وازاي نتعامل مع الكحه. بيقولوا انه في 30 مليون شخص سنويا في الولايات المتحده الامريكيه بيزوروا الطبيب لان عندهم كحه. 30 مليون شخص سنويا، وده رقم كبير جدا. انت متخيل لما يكون في مرض انا بزور الطبيب؟ 30 مليون واحد في بلد واحده بس بتزور الطبيب كل سنه عشان عندها كحه. فموضوع كبير وموضوع مهم جدا. يعني ايه كحه يا جماعه؟ ايه الكحه؟ الكحه هو رد فعل من الجسم، الغرض منه تنظيف مجرى التنفس من وقت للتاني. يعني انا مش بكح 24 ساعه، مش بكح طول ما انا صاحي. الكحه ساعات بتيجي للبني ادم عشان تنظف مجرى التنفس، ده الغرض بتاعه، ريفلكس، رد فعل. يبقى الكحه ايه يا جماعه؟ رد فعل. الكحه دي بيقسموها كذا تقسيم. في كحه بتقل عن 3 اسابيع ودي بيسموها كحه حاده عاديه، بتقل عن 3 اسابيع والجسم بيتغلب عليها لوحده. لو سبتها لوحدها الدنيا بتخف معاك، مع مرور الثلاث اسابيع او في نهايه الثلاث اسابيع الكحه بتخف لوحدها. طيب، تتحسن خلال اسبوعين، يعني يعني حوالي 14 يوم 15 يوم. وفي كحه بتبقى من 3 اسابيع ل 8 اسابيع، دي كحه اكتر من الكحه الحاده شويه، بيسموها السب اكيوت. بتستمر لغايه 8 اسابيع، من 3 اسابيع ل 8 اسابيع. طب لو زادت عن 8 اسابيع يعني شهرين، لو زادت عن الشهرين بيسموها الكرونيك، حاجه بقى مزمنه، كحه مزمنه. الكحه المزمنه بتبقى جايه نتيجه مشكله كبيره. يعني ايه مشكله كبيره؟ يعني حضرتك مدخن شره، بتشرب سجاير كتير جدا، فعندك مشكله كبيره نتيجه التدخين ده، فبتكح كحه مزمنه اكتر من 8 اسابيع، انت بتكح على طول، فبقى عندك حاجه اسمها الكحه المزمنه. بيسموها ايه؟ الكرونيك كاف، كرونيك كاف. طيب، ايه هي ايه هي مسببات الكحه؟ انا بكح ليه؟ يعني انا الكحه دي ليها اسباب. علاج الكحه يا جماعه بيجي لما بعرف اسبابها. يعني انا لما بعرف سبب الكحه بعرف اعالجه. اي شيء في الدنيا عارف السبب بتاعه بطل العجب بتاعه، يعني عرفت السبب فبعرف اعالج. اول شيء مسبب للكحه هو الفيروس. اكتر حاجه من 85 ل 90% من اسباب الكحه هي الفيروسات. يعني حضرتك كان عندك دور برد، فبعد دور البرد حضرتك بتصاب بالكحه، صح كده؟ ده بيحصل مع ناس كتير جدا. يعني يا دكتور محمد لما يكون عندي دور برد اتوقع ان يجي لي كحه مع دور البرد او بعده؟ توقع حاجه زي دي بنسبه كبيره. طب ايه الغلط اللي انا بعمله في حاجه زي دي؟ الغلط اللي حضرتك بتعمله في حاجه زي دي انك بتبدا تاخد مضادات حيويه عشان الكحه تخف، وده غلط. ما ينفعش حضرتك تاخد مضاد حيوي عشان الكحه الا اذا كنت مصاب بكحه نتيجه التهاب بكتيري. ودي جزئيه نحطها في دماغنا كويس قوي. انا بقول من 85 ل 90% من اسباب الكحه بسبب الفيروس، بسبب البرد، بسبب الانفلونزا. وبناء عليه ما ينفعش تاخد حضرتك مضاد حيوي مع حاجه زي كده، لان انت عندك التهاب فيروسي. اخد مضاد حيوي ليه؟ المضاد الحيوي بيعالج البكتيريا ما بيعالجش الفيروسات. نركز في الحته دي وقلناها كتير جدا في كل فيديو تقريبا. المضاد الحيوي يا جماعه بيعالج الايه؟ بيعالج البكتيريا ما بيعالجش الفيروس. فما ينفعش ان انا اخد مع الكحه اللي جايه نتيجه برد او انفلونزا او رشح او دور برد او دور فيروس اخد معاها ايه؟ اخد معاها مضاد حيوي. الكلام ده نحطه في دماغنا ونركز فيه كويس قوي. في كحه ببلغم بيسموها البرودكتيف كاف، نتيجه وجود ميوكس، وجود مخاط. انا بكح فبطلع بلغم معايا. البلغم ده جاي منين بقى؟ البلغم ده جاي من جوه، من الحويصلات الهوائيه، جاي من نازل من الانف. نازل من الانف، من البوست نيزل دروبلتس، بيسموها كده بوست نيزل. يعني ايه؟ يعني انا عندي مخاط في مناخيري فبينزل على الايه، بينزل من هنا كده، بينزل على الحنجره هنا كده، فبيسبب لي، بيخلي بيحصل حاجه اسمها اريتيشن. اريتيشن يعني اثاره، فبكح عشان اطلع البلغم ده. بيحصل اثاره للزور،
فبكح عشان اطلع البلغم. ده شيء طبيعي بيحصل مع ناس كتير جدا. طب المخاط ده جاي لي منين اصلا؟ ما هو جاي لي بعد دور برد او دور انفلونزا. يبقى احنا بنتكلم اهو كلامنا ايه، كله متناسق مع بعضه. انا عندي دور برد فبيجي لي كحه بعده. طيب جميل جدا، ده سبب من اسباب الكحه. ايه السبب الثاني؟ مسببات الحساسيه. مسببات الحساسيه زي ايه؟ العطور مثلا، الدخان، التراب، دي مسببات للحساسيه. الناس اللي عندها تقريبا حساسيه جوب انفيه او حساسيه صدر نتيجه حبوب اللقاح اللي في وقت الربيع او وقت الخريف، الناس بتصاب بالحكايه دي اكتر، فالكحه بتزيد معاها. اللي هي بيسموها ايه كمان؟ اللي بيسموها irritant، يعني مسببات او مثيره للكحه. زي ايه كمان؟ ان انا بقى جنب واحد مدخن. لو انا راجل عندي عرضه لان انا اكح، ما اقعدش جنب واحد مدخن واخد تدخين سلبي، هكح على طول، هيسبب لي الكحه. تمام. احنا قلنا كمان اللي هي بعد الايه، مشاكل الاغشيه المخاطيه، ان لما يجي لي ينزل لي مخاط من مناخيري ينزل على زوري، ده كويس قوي. في بقى سبب مهم كمان للكحه، الاسيد ريفلكس. اسيد ريفلكس يعني ايه؟ ارتجاع المريء او ارتجاع الحمض. معظم الناس او بيقولوا ان حوالي 40% من اسباب الكحه بتيجي من الاسيد ريفلكس، من ارتجاع الحمض. ليه بقى يا جماعه الكلام ده؟ لما الحمض بيرجع فين؟ بيرجع كده اهو. الحمض نازل اصلا موجود كده، فبيرجع كده نتيجه وجود خلل في مشكله في المعده، نتيجه التهاب المعده او حاجه. فالحمض لما بيرجع كده بيرجع فين؟ بيرجع في المنطقه دي كده، فبيعمل ايه؟ بيعمل اريتنت يعني اثاره للمكان، فبكح. يبقى في ناس كتير جدا بيبقى عندها الكحه ما فيش لها اي سبب غير ايه؟ غير ارتجاع المعده، ارتجاع الحمض المعدي. ارتجاع الحمض المعدي ده اللي هو زي الاتش سي ال، اللي هو الحمض الهيدروكلوريك، اللي هو زي بنه النار اللي موجوده في المعده، بترجع تعمل لي الايه؟ تعمل لي الحرقان ده كده، فتلاقي الواحد ايه؟ بيكح. في البرونكايتس بقى، اللي هو ايه بقى؟ النزله الشعبيه، التهاب الشعبي. التهاب الشعب الهوائيه. التهاب الشعب الهوائي بيسبب الكحه. اول مسبب او اول نتيجه لالتهاب الشعب الهوائيه هي الكحه. طيب يا دكتور محمد انت كده دخلتنا في جزئيه تانية، التهاب الشعب الهوائيه ولا الازمه اللي هو الربو الشعبي؟ الربو الشعبي برضه الربو، عارفين الربو يا جماعه؟ الحساسيه اللي هي الازمه اللي بتيجي بالاسم بيسموها الازمه او الربو، ده بيسبب الكحه. يبقى التهاب الشعب والربو. طب في حاجه ثانيه اسمها التهاب الرئوي. الله، التهاب الرئوي ده برضه حاجه من الحاجات اللي بتسبب الكحه. طبعا. طب ايه الفرق بين التهاب الشعب الهوائيه والتهاب الرئوي؟ دي حته نتكلم فيها على جنب كده بسرعه عشان ما اطولش عليكم فيه. الفرق بين الالتهاب الرئوي والتهاب الشعب الهوائيه، التهاب الشعب الهوائيه معظمه بيجي نتيجه الاصابه بفيروس. يعني حضرتك ممكن تكون عندك فيروس الانفلونزا او فيروس او البرد، وبعدها تصاب بالتهاب الشعب الهوائيه. حلو كده الكلام؟ تمام. ده كلام يعني معظمه بيحصل نتيجه فيروسات، وفي بعض الاحيان بيحصل نتيجه بكتيريا، لكن المعظم بتاعه بيحصل نتيجه فيروسات. ده اسمه ايه؟ التهاب الشعب الهوائيه. اما الالتهاب الرئوي بيحصل معظمه بسبب بكتيريا. يبقى في بكتيريا بتسبب الالتهاب الرئوي، وفي بكتيريا بتسبب ايه يا جماعه؟ بتسبب الشعب، بتسبب التهاب الشعب الايه؟ التهاب الشعب الفيروس بيسبب التهاب الشعب الهوائيه، اما البكتيريا بتسبب الالتهاب الايه؟ التهاب الرئوي. ده كلام كويس. طيب التهابات الشعب الهوائيه، التهابات الشعب الهوائيه احنا قلنا نتيجه ايه؟ نتيجه فيروس. بيحصل في الشعب المتصله بالقصبه الهوائيه، الانابيب المتصله بالقصبه الهوائيه اللي هي المسؤوله عن نقل الهواء للرئتين، دي اسمها التهاب في الشعب الهوائيه. طب انا بعرفها ازاي كدكتور؟ بالسماعه. بكشف بالسماعه كده، بحط السماعه على ظهر المريض في اماكن معينه وبقول له خد نفس عميق، فبسمع حاجه اسمها ويزنج. ويزنج التزييق. التزييقه دي بتبان معانا احنا كدكاتره، نفهم الحته دي كويس قوي. يعني ال الشخص العادي الطبيعي اللي ما درسش او مش عارف، يعني ما يفهمش الحته دي، يفكر ان هو يقول لك انا جاي، يعني يجي لي طفل يقول لي ايه، الام تيجي تقول لي يا دكتور عنده حساسيه في صدره. اقول لها يا ستي الكلمه دي كلمه كبيره شويه. حساسيه الصدر دي كلمه كبيره، تشخيصها صعب ومش سهل. ممكن تكون عنده مشكله في الانف، فانت تقول يا دكتور صدره بيزيق. اقول لها مش صدره اللي بيزيق، دي مشكله في المناخير. واجي فعلا اكشف عليه بالسماعه، ابص الاقي السماعه ايه؟ الاقي صدره عادي جدا مش فيه اي حاجه. اقول لها يا ستي مفيش عنده اي مشكله، مشكلته كلها في مناخيره، بياخد نفسه بصعوبه، فانت بتحسي بتزييق الصدر، ده امر طبيعي. لكن التهابات الشعب بتبقى باينه جدا معانا، احنا بنشوف الموضوع بيبقى التهاب شعبي واضح، بيبقى طبعا فيه حراره خفيفه مش حراره تقيله، كحه وتزييق الصدر، ده التهاب الشعبي. التهاب الرئوي بيبقى التهاب في الحويصلات الهوائيه يا جماعه، الحويصلات الهوائيه اللي موجوده جوه الرئه، فالموضوع بيبقى فيه حراره عاليه، وبيبقى بنتيجه نشاط بكتيري احنا برضو بنعرفه بطرق تانية، دياجنوسيس تاني وتشخيص ايه؟ تشخيص مختلف. انا اسف طبعا انا دخلت في الحته دي، بس عشان الناس تبقى فاهمه الفرق بين الالتهاب الشعبي والالتهاب الرئوي، ده تشخيصه صعب شويه، وفي بعض الدكاتره حتى بتخلط الامر مع بعضه، فلازم ابقى عارف ده جاي نتيجه ايه وده جاي نتيجه ايه. الالتهاب الشعبي فيروس، الالتهاب الرئوي بكتيريا. طيب احنا خلاص كده عرفنا اسباب الكحه،
قلنا في الالتهاب الشعبي والالتهاب الرئوي. فدي ايه، دي اهم اسباب الكحه. في بعض ادويه الضغط اللي الناس بتاخدها بتسبب الموضوع ده، بتسبب الكحه. يقول لك انا عندي شنقه وبكح، عندي شنقه وبكح. اساله اقول له انت بتاخد علاج للضغط؟ يقول لي باخد علاج للضغط. اسمه ايه؟ اسمه كذا. يقول لي اه، اللي هو ده اللي بيعمل لك الكحه والشنقه دي. مجرد ما حضرتك بتبطل العلاج ده او تغيره لكاتيجوري تاني او صنف تاني، بتلاقي الكحه وقفت عندك على طول. طب زي ايه مثلا؟ الزيستريل مثلا يا جماعه، احنا بنسميها في العلم بتاعنا ACE انهبيتور. باختصار لكلمه كده اسمها انجيوتنسين كونفرتنج انزيم، يعني حاجه كده خاصه بالضغط وارتفاع الضغط. فدي ادويه بتعمل المشاكل دي، بتعمل ارتفاع، بتعمل الشن او الكحه، زي الزيستريل مثلا، او انلابريل ماليات زي الفازوتيك. حاجه اسمها فازوتيك، انا فاكر ان هي فازوتيك والزيستريل. الاثنين دول مع بعض من الادويه المثال انها بتعمل الشنقه والايه والكحه. طيب في حاجه كمان بيقولوا عليها الازمه. الازمه من الحاجات احنا قلنا اللي هي بتسبب المشاكل، اللي بتسبب الكحه، اللي هي الربو. ايه كمان؟ تدمير الفوكال كورد. الفوكال كورد اللي هي الاحبال الصوتيه. انا واحد من كتر ما بزعق كتير وبتكلم كتير، او وصلت في دور برد شديد جدا، فبقى عندي مشكله في الاحبال الصوتيه، فحصل لي التهاب في الاحبال الصوتيه، فلازم اكح. طب ليه يا دكتور بتكح مع التهاب الاحبال الصوتيه؟ لان حضرتك ببساطه جدا الاحبال الصوتيه عباره عن حجره صغيره كده، عباره عن اوتار. الاوتار دي اوتار زي السلوك كده، فحضرتك لما بيحصل لك التهاب فيها مجرى التنفس او الهواء، او اما بيدخل عليها او بيدخل على المكان ده، فبتبقى في الملتهبه. فانت حضرتك، احنا زي ما احنا قلنا قلنا قبل كده، او قلنا في الاول، ان الكح هو رد فعل ايه؟ رد فعل عشان اخرج اي حاجه سد مجرى التنفس. اي حاجه سد مجرى التنفس او عامله لي ايه؟ عامله لي irritating هنا، عامله ايه؟ حكه هنا. فانا بكح دايما مع التهابات الايه؟ مع التهابات الاحبال الصوتيه. طيب دي اسباب الكحه، دي اسباب الكحه. نيجي بقى لايه بقى؟ نيجي بقى للعلاج بتاعها. احنا عايزين نشوف بقى علاج الكحه. انا بنعالج الكحه ازاي؟ احنا زي ما احنا قلنا الاول، علاج الكحه بيعتمد على ايه يا جماعه؟ بيعتمد على السبب. انا عالجت الكحه لما بعرف اسبابها. انا شفتها حتى في كذا موقع يقول لك اسال الصيدلي قبل الدكتور، حتى في حاجه زي كده، لان الكحه من من الامراض اللي بتتعالج اوفر ذا كاونتر، يعني O2C، بتتعالج من الصيدليه. حضرتك ممكن تروح الصيدليه تقول للدكتور الصيدلي انا عايز اتعالج، انا عندي كحه، يقول لك كحه ناشفه ولا بلغم، تديك علاج. طبعا ادويه الكحه موجوده في كل انحاء العالم ومنتشره في كل حته، وانواعها كتير جدا جدا جدا. لو احنا قعدنا نتكلم نقول عايزين ندي دواء كحه، وقلت لكم دلوقتي هوريكم دواء كحه، هطلع لكم اكتر من 100 نوع، فحاجات كتير قوي وكاتيجوريز كتير قوي. بس احنا بنعتمد في الكحه يا جماعه دايما على حاجه اسمها الهوم ريميدي. هوم ريميدي يعني ايه؟ يعني علاج الكحه المنزلي. يعني ايه علاج كحه منزلي برضه؟ انا لازم لما اتكلم مع حد واقول له هتتعالج في البيت، اقول له واحده واحده كده ونركز مع بعض. في حاجات يا جماعه يعني ثوابت عندنا في علاج الكحه. زي ايه مثلا؟ زي مثلا الشاي، لما بحط عليه معلقه عسل وبحط عليه طرف المعلقه جنزبيل وعصره ليمون واقول له اشربه، ده بيعالج الكحه؟ طبعا لازم احط في دماغي ان العسل من الحاجات اللي بتعالج الكحه. العسل من الحاجات اللي بتعالج الكحه كويس جدا، هو كده لانه ملطف. طيب ايه كمان؟ شرب الميه. يا دكتور اشرب ميه وانا بكح؟ لان طول ما فيه هيوميديتي هنا كده، فيه رطوبه في المكان، حضرتك مش هتكح، الكحه بتاعتك تقل شويه لما يكون فينا ايه؟ فيه رطوبه. جفاف الحلق يا جماعه، دايما اعرف ان حضرتك طول ما فيه جفاف الحلق انت بتكح. طيب يقول لك ارفع دماغك على مخده عاليه شويه وانت نايم. ليه؟ عشان ما تسببش مشكله في التنفس. طول ما حضرتك في مشكله في التنفس، طول ما حضرتك بتكح برضه، فلازم ارفع دماغي وانا نايم على مخده عاليه، ايه؟ مخده عاليه شويه. طبعا استخدام المستحلبات زي الستريبسلز مثلا او البكتول او اي نوع من انواع المستحلب، الحاجات الملطفه للحلق مهمه جدا يا جماعه نستخدمها عشان ملطف للحلق. ايه كمان؟ الغرغره بالميه الدافيه والملح مهمه جدا. مفيش موقع بيتكلم عن دواء للكحه الا ما قال لك استخدم غرغره، gargles with salted او hot salt water. يعني ايه؟ استخدم غرغره بالميه والملح الدافئ. ده بيعمل نتيجه هايله جدا في الكحه، بيخفف من اعراض الكحه سواء كانت كحه بلغم او كحه ناشفه. طبعا اتجنب التدخين، اتجنب التراب، اتجنب العطور القويه، مهمه جدا جدا. واضافه العسل والجنزبيل للايه؟ للشايستة، احنا قلنا كده في الاول. في كمان استخدام البخاخات المزيله لاحتقان الانف، لان احنا قلنا ان من ضمن اسباب الكحه نزول البوست نيزل دروبس، يعني نزول المخاط من الانف للايه؟ للحنجره.
فما بستخدم حاجات تزيل احتقان الانف، فالمخاط هيخف شويه، ولما المخاط يخف شويه مش هينزل على الايه، مش هينزل على الحنجره، وبالتالي انا مش هكح. دي حته مهمه نحطها في دماغنا. طيب، في حاجه اسمها البروميلان. البروميلان دي ماده من المواد الموجوده في الاناناس. فعصير الاناناس من الحاجات الهائله جدا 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 لعلاج الكحه، لانه بينظف مجرى التنفس وبينظف الزور من الكحه سواء كانت بلغم او ناشفه. يبقى البروميلان دي ماده فعاله موجوده في ايه، في عصير الاناناس. بقول لك انت لو شربت من مرتين لثلاث مرات عصير اناناس في اليوم، مهم جدا يا جماعه. حاجه من الحاجات اللي انا شفتها جميله وعجيبه جدا، ان عصير الاناناس بيعالج الكحه. عصير الاناناس بيعالج الكحه مع العسل، بيعمل نتيجه حلوه جدا جدا. النعناع، اوراق النعناع لما احطها في ميه مغليه او ميه واشربها، او احط 8 نقط من زيت النعناع واشمه استنشقه، ده بيريحني جدا في حته الكحه. يبقى النعناع يتشرب مع الشاي او مع الميه مع ليمون، او ان انا اشم زيت النعناع، بيعمل نتيجه حلوه جدا في حته الايه، حته الكحه. الزعتر، مفيش دواء كحه على وجه الارض مفيش فيه الثايم. الثايم اللي هو الزعتر. الزعتر من الحاجات المعروفه قديما انها بتعالج الكحه. مهم جدا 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 يا جماعه ان الزعتر يكون موجود في دواء من الادويه اللي موجوده اللي حضرتك بتشربها او بتجيبها من الصيدليه. لازم تتاكد ان الزعتر عنصر اساسي في الدواء ده. الكركم، بيعملوا حاجه حلوه قوي، بيقولوا الكركم او بيسموه بره حاجه اسمها الجولدن ميلك. جولدن ميلك ده الاسم كده تجاري للكركم يعني. جولدن ميلك اللي هو اللبن الذهبي. الكركم حلو جدا جدا كحاجه تضاف ممكن على الميه والملح كغرغره. حلو قوي يا جماعه الكركم. لو حطيت عليه كمان فلفل اسود، يعني بيقولوا كمان الفلفل الاسود بيزود امتصاص الكركم، فبيعمل نتيجه حلوه قوي في الحالات دي. شوف انا بقول لكم كل ده اسمه الهوم ريميدي، يعني العلاجات المنزليه للكحه، الحاجات اللي بتعمل نتيجه. جربوها وشوفوا، جربوا الحاجات اللي بقول لكم عليها دي وتشوفوا. شوف لما تشرب عصير اناناس مرتين في اليوم، بيجي من عند السوبر ماركت موجود. عصير الاناناس طبعا بدون اضافه سكر طبعا يعني. العسل موجود، الكركم موجود، زيت النعناع موجود عند العطار. النعناع نفسه لما يتحط مع الميه ويتشرب في ميه مغليه هايل جدا مع الليمون يا جماعه. طيب، ده ايه ده؟ دي الهوم ريميدي يا جماعه، دي اسمها الهوم ريميدي. طيب، اللي هي العلاجات المنزليه. طب انا ممكن اروح للصيدلي، انا عندي الكحه وعندي مشكله. ممكن استخدم يعني مزيلات الاحتقان. احنا قلنا البخاخات اللي بتزيل احتقان الانف. ممكن استخدم الحاجات اللي تحتوي على الزعتر، تحتوي على اوراق اللبلاب. هوريكم حاجات منها دلوقتي، او حاجات تجاريه موجوده في مصر، موجود منها الحاجات دي كلها. وممكن كمان اقول له اديني بقى حاجات كيميكالز. حاجات كيميكالز يعني ايه؟ يعني حاجات فيها نحفظ المادتين دول، جوافانيزين او ديكستروميثورفان. ديكستروميثورفان دي من اقدم المواد اللي اتصنعت في تاريخ الصيدله، بتعالج الكحه الناشفه وبتعمل نتيجه هائله جدا في علاج الكحه بوجه عام كمهدئ للسعال يا جماعه. الجوافانيزين من الحاجات اللي بتبقى طارده للبلغم وبتهدئ السعال وبتساعد في فتح الشعب الهوائيه، وبالتالي اخراج الميوكس، اخراج المخاط، فبيعمل نتيجه هائله جدا في تهدئه السعال. يبقى الجوافانيزين حاجه كده موجوده في العلاجات كلها. والديكستروميثورفان دي حاجات من الحاجات المهمه جدا ومعروفه. بيقولوا انه معلقتين عسل اقوى من معلقه ديكستروميثورفان. انتوا متخيلين العسل يا جماعه وفوائده عامله ازاي في الكحه؟ عشان تقي نفسك حتى خلال فتره الشتاء من الكحه، انك ما يجيلكش كحه خلال فتره الشتاء، اشرب عسل وانت مطمن، ما تخافش خالص. الشخص الوحيد اللي ما ينفعش يشرب عسل هو الطفل الاقل من سنه. الطفل الاقل من سنه بيعمل حاجه اسمها البوتيوليزم اللي هو تسمم يعني. فما ينفعش ان الطفل اقل من سنه يشرب عسل خالص يا جماعه. اكتر من سنه يشرب عسل ما فيش اي مشكله. بالنسبه للحوامل والمرضعات، ما فيش ثابت علمي بيقول ان في مشكله مع المرضعه انها تاخد اي دواء طبيعي. كل الادويه الطبيعيه اللي احنا اتكلمنا عليها، اوراق اللبلاب، الزعتر، العسل، اوراق الجوافه، الكلام ده كله، كل الحاجات دي، الحاجات الطبيعيه دي كلها حاجات كويسه جدا مع الحوامل او المرضعات. لكن تفضل في مشكله مع مرضى السكر. مرضى السكر بيقولوا ان كل معلقه من المعالق دي بتعادل 4 جرام من الجلوكوز، وبالتالي ما ينفعش تاخد منه كميات كبيره، لازم تاخد منه كميات بسيطه. لو حضرتك انا باخد 3 معالق لو باخد 3 معالق من الدواء للشخص الطبيعي، الشخص المريض بالسكر ممكن ياخد معلقه واحده في اليوم بس، عشان ما نزودش نسبه السكر عنده في الدم. نحط دماغنا ونحط بالنا في الحته دي كويس قوي واحنا بناخد الادويه. مفيش مشاكل مع الحوامل او المرضعات ان هم ياخدوا ادويه تحتوي على الديكستروميثورفان او الجوافانيزين. مفيش ثابت علمي بيقول ان الاثنين دول فيهم مشكله معاهم، ولكن ناخدهم بحذر وناخد راي الصيدلي وناخد راي الدكتور. الصيدلي قبل الدكتور، الصيدلي متخصص في الدواء اكتر، فهو اعلم بهذا الامر. الصيدلي يكون فاهم طبعا بيعمل ايه. يعني لو واحده حامل وبتكح
الكحه عندها ممكن تعمل لها مشاكل. طبعا احنا عارفين الحوامل ما ينفعش يكحوا كحه زياده، فممكن ناخد ديكستروميثورفان. تعالوا بقى نتعرف مع بعض بسرعه كده على حاجات موجوده في السوق المصري. هنا مثلا خلاصه حاجه اسمها البرونكينج، موجود في مصر اسمه برونكينج، موجود فيه جوافه وشمر وتيليو وزعتر. شوف يا جماعه الكلام، جوافه وشمر وتيليو وزعتر، الحاجات دي ثوابت لازم تلاقيها في اي دواء من الادويه الطبيعيه. البرونشيكام طبعا ده حاجه معروفه على مستوى العالم، برونشيكام انتاج شركه معروف. طبعا ده بيعالج الكحه المصاحبه للبلغم. في حاجه اسمها خلاصه زهره الربيع، وفي حاجه اسمها خلاصه الزعتر. شوف الزعتر، عشان قلت زعتر تاني، خدوا بالكم من كلمه الزعتر دي، هتلاقوها في حاجات كتير قوي. حاجه اسمها كيف بان هنا، درايد ايفي، اوراق اللبلاب، دي من الحاجات المعروفه، انا شفتها من حوالي 12 13 سنه، موجوده في حتت كتير جدا منها الخليج. الكيف بان مثلا ادويه مستخلص اوراق اللبلاب. اوراق اللبلاب من الحاجات المعروفه في يونايتد ستيتس، في امريكا وفي كندا، وموجود في الخليج وبيحبوه، وموجود في مصر برضه دلوقتي. بيعالج الكحه بجميع انواعها، الكحه الناشفه والبلغم، ومهدئ للسعال هايل. طيب عندي مثلا حاجه اسمها الايفيروسبان، برضه اوراق اللبلاب. ايفيروسبان برضه ده خلاصه اوراق اللبلاب، وده ميزته ان هو خالي من السكر والكحول. يا جماعه الناس اللي عندها سكر ممكن تاخد ده، مهدئ للسعال هايل جدا جدا جدا. عندي هنا حاجه في مصر اسمها البرونكير، انا بحبه جدا جدا. في زعتر وفي ينسون وفي شمر وفي جزء العرق سوس. البرونكير انا بحبه جدا جدا مع الاطفال بالذات، لانه طعمه حلو، طعم الفراوله. عيبه الوحيد العرق سوس ما يتاخدش منه كميه كبيره، عشان الناس اللي عندها الضغط، احنا عارفين ان العرق سوس بيعلي ايه، بيعلي ضغط الدم. فالبرونكير حلو جدا للاطفال، بيعمل نتيجه هايله جدا جدا جدا. احنا قلنا في عرق سوس وزعتر وينسون وشمر، هايل يا جماعه، هايل بجد هايل. البنتاميكس انا بحب اطلعه برضو من الحاجات اللي بحب اطلعها كتير جدا هنا في السوق المصري. موجود البنتاميكس، يحتوي على ايه بقى؟ يحتوي على تيليو وجوافه وشمر وكافور وزعتر. برضو الزعتر موجود، وبرضو التيليو موجود، وبرضو الشمر واليانسون موجودين. دي حاجات اسمها الطب الشعبي يا جماعه، عملوها طبعا في ادويه، لانها بتعمل نتائج هايله جدا في تهدئه الايه، تهدئه السعال. عندي حاجه اسمها بلسم، برضو موجود في مصر اهو. اوراق الجوافه والزعتر والتيليو والشمر. البلسم ده موجود، في منه اطفال وفي منه كبار. برضو الزعتر موجود معانا، والتيلي والشمر والجوافه موجوده معانا. دي برضو طبعا بيكتبوا عليه مكمل غذائي، لانه كلها حاجات طبيعيه. تمام كده. طيب دي ادويه انا وريتها لحضراتكم، كلها ادويه طبيعيه بتعمل نتائج هايله جدا جدا في علاج الكحه. انا زي ما بقول لحضراتكم ان الفيديو ده دايما فيديو استرشادي، الغرض منه انك تعرف يعني ايه كحه، تتعامل معاها ازاي، تتعامل معاها ازاي من البيت، تتعامل معاها ازاي مع الصيدلي. في كمان حاجه انا بحب اقضيها مع الناس اللي عندها كحه بقى بنسبه كبيره. الابيدون مثلا موجود في مصر هنا، بيحتوي على حاجه اسمها الديكساميثازون وكلوروفينرامين. هتقول يا دكتور طب ده مضاد للحساسيه، تديهولي ليه؟ لما بلاقي حد عنده حساسيه، سواء كانت في الجيوب الانفيه هي اللي مسببه له المشكله دي وبيكح بسببها، او عنده حساسيه في الايه، حساسيه في الحلق، يعني عنده مشكله التهاب في الحلق، او عنده حتى حساسيه على الصدر، بدل الابيدون معلقه كبيره كل 12 ساعه لمده 5 ايام، مع الادويه اللي انا وريتها لحضراتكم من شويه. بتعمل نتائج هايله جدا يا جماعه. ما بزودش على 5 ايام، لان طبعا انتوا عارفين ان الديكساميثازون ككورتيزون علاجه بيكون مده بسيطه عشان ما يعملش مشاكل، لكن هو الخمس ايام مده كافيه جدا جدا جدا، تعمل نتيجه هايله جدا مع معظم الكحه. سواء كحه بنشفه او كحه بلغم، ما تقلقوش منه لانه مش هيضركم في حاجه، سواء كان اطفال او صغار. الاطفال بياخد منه معلقه صغيره كل 12 ساعه لمده 5 ايام، اما الكبار بياخدوا منه معلقه كبيره كل 12 ساعه لمده 5 ايام، بيعمل نتيجه هايله جدا، فعلا بيعمل لنا نتيجه هايله. فما تقلقوش منه خالص. ده الايه، ده اسمه الابيدون، بديه انا دايما مع الادويه اللي هي الادويه الطبيعيه دي، بتعمل نتيجه كويسه. ينفع ياخد مسكنات مع المشاكل الكحه؟ ينفع البروفين، لان الحاجات دي بتخفف الالتهابات يا جماعه. زي البروفين مثلا، الايبوبروفين انتوا عارفين انا بحبه جدا. الايبوبروفين زي البروفين مثلا، بروفين 400 ممكن ياخد قرص مره او مرتين في اليوم، بيهدئ برضه من الكحه. بيهدئ من الكحه لانه مضاد للالتهاب، واي شيء مضاد للالتهاب هيخفف من التهاب الايه، التهاب الجيوب الانفيه والتهاب الحنجره والتهاب الحلق، وبالتالي الكحه هتخف معانا شويه. انا ده فيديو استرشاد، انا اسف ان انا طولت عليكم، لكن هو فيديو مهم جدا. الكحه موضوع مهم، خصوصا في فصل الشتاء، شهر 12 شهر 1 شهر 2، اللي هو شهر ديسمبر ويناير وفبراير ومارس. دي شهور بتزيد فيها الكحه جدا. فارجو لو في مشكله حضراتكم تكلموني دايما في اي وقت، انا تحت امركم. التعليقات برضه على كل التعليقات اللي بتجيني. لو في اي حاجه عن الفيديو ده انا تحت امركم برضه. انا اسف جدا ان انا طولت عليكم، لكن هو فيديو مهم جدا. ارجو ان كله يشيره وكله يعمله. ما تنسوش اللايك يا جماعه والشير، وانا يعني مبسوط منكم، مبسوط جدا جدا من الدعم بتاعكم. ارجو تفضلوا معانا على طول. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.